السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام في الفيديو الأول من استراتيجية الاي سي تي. هذا الفيديو مقدم لكم برعاية ايرون تو تريد، واللي بالمناسبة عندهم عرض. للتحقق من هذا العرض يرجى زيارة الروابط أسفل الفيديو. أول شيء راح نعرف المنطق والمبدأ اللي كامن خلف هذه الاستراتيجية. لماذا استخدم الاي سي تي هذه الاستراتيجية وأوجد من خلالها نماذج للدخول؟ بكل بساطة هو يقول أن السوق يتحرك بناء على شيئين فقط. وش هم هذول الشيئين؟ إما سيولة، إما يتحرك نحو سيولة، أو يتحرك حول الفارفيليو جاب أو الانبالانس. وش الفارفيليو جاب؟ هذا راح نعرفه إن شاء الله مستقبلا. اليوم راح نعرف السيولة. السيولة تكون كامنة خلف إما قاع أو خلف قمة، والسوق دائما يتحرك نحو هذه السيولة. فوق القمة هنا مثلا عندنا يقول هذه فيه هنا باي ستوب، اللي هي وقف الخسارة للناس البائعين هنا في هذا المجال، وباي ستوب أيضا للناس اللي حابين يدخلون شراء مع كسر أو اختراق هذه القمة. هذه يقول سيولة. السوق قبل تقريبا جزء كبير من حركاته القوية أول شيء يأخذ هذه السيولة وبعدين يتحرك. يعني احنا لو ننظر للبيع على أساس ان احنا راح نبيع، راح ننتظر السوق يأخذ هذه السيولة. لو ننتظر للشراء راح ننتظر السوق يأخذ هذه السيولة في الأسفل. يعني إذا كان في سيولة في فوق فخمن وش يوجد هنا. سيولة أيضا اللي هي سيل ستوب، سواء سيل ستوب للدخول أو سيل ستوب للخروج، اللي هي وقف خسارة، أو دخول سيل ستوب للناس اللي يبون يدخلون مع كسر هذا القاع. طيب الآن هذه هي الفكرة الأساسية، إن القمم والقيعان هي سيولة للسوق. يسميها باي سايد ليكويديتي، اللي فوق اللي هي باي سايد ليكويديتي، أو سمها سيولة شرائية، واللي تحت سيولة بيعية أو سيل سايد ليكويديتي. هذه هي أساس وحجر الأساس لهذه الاستراتيجية. لازم تنظر للقيعان والقمم على انها تعتبر سيولة للسوق، يروح ياخذها قبل ما يتحرك في الجهة المعاكسة. اذا السوق ناوي يتحرك هبوطا ياخذ السيولة للهبوط، اذا السوق ناوي يتحرك صعودا ياخذ السيولة من الاسفل ثم يصعد، والعكس صحيح تماما. الان خلونا نشوف مثال فقط من عدة امثلة، وحتى في داخل الامثلة هذه انت ممكن تستخرج امثلة صغيرة، تمام؟ ولكن هنا الباي سايد ليكويديتي وهنا السيل سايد ليكويديتي. خلونا نشوف وش اللي صار. اول شيء السوق اخذ الباي سايد ليكويديتي هنا، تمام، او السيوله الشرائيه هنا. خرجوا الناس اللي وقف خسارتهم فوق هذه القمه مباشره، ودخلوا الناس اللي حابين يدخلون شراء، يعني اخذ سيوله قويه في هذا المكان. بعد كذا وش صار؟ للاسفل، لسه ما اخذ السيوله، هذه القاعين متساويه، تمام. وش اللي صار بعدين؟ انتظر هنا شوي، ممكن هنا كمان دخل ناس، سوى رينج هنا، دخل ناس للسوق زيادة، اللي شافوا ان هذه دعم قوي وحطوا خسارتهم هنا، واللي شافوا ان هذا الدعم قوي اذا انكسر راح يكون دخول بيع. فبالتالي هنا مع افتتاح السوق ضرب وقف الخسارة للناس الموجودة هنا. الآن وين السوق يفكر يروح؟ طبعا هذا كله يستخدم مع الاتجاه المحتمل، أو خلونا نسميه زي ما سماه هو الديلي بايس. هذا الديلي بايس اللي هو اتجاه السوق وين رايح، هل هو رايح للصعود أو رايح للهبوط. أنت تستخدم هذه الأشياء مع الديلي بايس اللي راح نعرف إن شاء الله مستقبلا كيف تحدد اتجاه السوق، تمام. فإحنا عندنا اليوم هذا طبعا فاصل دقيقتين فقط للمثال، تمام. فاحنا عندنا الان اتخذت السيوله البيعيه هنا، وبالتالي وش اللي صار؟ السوق مره مرتين ثلاث، بعد كذا وين راح؟ اخذ السيوله الشرائيه مره اخرى، وبعدين السوق كمل صعود. يعني مو معقول السوق خلاص راح يستمر هنا، ولكن انت في هذه الحاله ما راح تبحث عن البيع مع السيوله البيعيه، راح تبحث عن الشراء باخذ السيوله الشرائيه، وتستهدف هذه القمه اللي كونها السوق قبل شوي، لانك انت تستخدم الديلي بايس او الاتجاه اللي انت محدده مسبقا ان السوق من المحتمل بشكل كبير انه يروح له. هذا هو حجر الاساس لهذه الاستراتيجيه. ننظر للسوق انه دائما يتحرك باتجاه السيوله، اولا ياخذ السيوله وبعد كذا يتحرك في الاتجاه اللي هو يبي يتحرك فيه. خلونا نقول ان السوق في 95% من الحركات القويه قبلها ياخذ سيوله ومن ثم يتجه للحركه اللي هو ناوي يتجه لها. خلونا قبل ما نختم هذه الحلقة ناخذ مثال آخر بسيط. الآن وين ترتكز السيولة عندنا للبيع والشراء؟ تمام، ترتكز السيولة هنا الباي سايد ليكويديتي في هذا المكان، والسيل سايد ليكويديتي في هذا المكان وهذا المكان، طبعا كلها
راح نعرف لاحقا بناء على ايش يتم تحديد هذه المستويات. فانا اذا انا راح ابحث عن البيع راح انتظر هذا المكان لازم يتم اخذه، واذا انا راح ابحث عن الشراء راح انتظر هذا المكان. اذا انا ابحث عن البيع راح استهدف هذا المكان تحت واماكن قبله، راح نعرف وين ناخذ اهدافنا ان شاء الله، كل شيء جاء بالتفصيل. انا الان اعطيكم فقط المنطق الكامل خلف هذه الاستراتيجيه، فانا بالتالي راح انتظر واحد منها يؤخذ. اذا انا لازم انا يكون عندي قبل اليوم تحليل يومي اللي هو الديلي بايس، راح نعرفه بعدين. راح نفترض ان هذا الديلي بايس يقول لنا انه بيع، اذا راح انتظر هذا المكان يتم اخذه. اذا تم اخذ هذا المكان بهذا الشكل راح ابحث عن باترن معين وانزل استهدف هذه القيعان واحد تلو الاخر، هذا الاول وهذا الثاني وهذا الثالث، وتم أخذها جميعها، وبالتالي دخلت في أفضل الأماكن واستهدفت أفضل الأماكن. في الفيديو الجاي إن شاء الله راح نتعرف على بعض الأشكال اللي هو يسميها مثل الفير فاليو جاب، الاوردر بلوك، هذه كلها راح نعرفها ان شاء الله. وايضا راح نعرف البريك اوف ماركت ستراكشر، وايضا التشينج اوف ماركت ستراكشر، هذه كلها راح نعرفها ان شاء الله في الحلقة القادمة باذن الله. اشوفكم على خير، فمان الله.